السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباشرة من في جولتنا، طبعا تجولنا في تلمسان. اليوم أنا في بلدة عمر، وين فيه كذلك نفس الشيء، يعني كما كان في تلمسان. اليوم رانا في بلدة عمر، فيه مشكل الماء اللي اجتاح ربما بعض المنازل واجتاح ربما احياء يعني بكاملها. كما راكم تشوفوا، الناس الله يبارك راهي كاملة هنايا واقفة ومتجندين، لكن ومع ذلك الامر فاق يعني الطاقات نتاعهم، وفاق فاق يعني فاق الامر يعني وتفاقم الامر، في انتظار انه يتدخلوا تدخل ربما. السلام عليكم، اهلا، تحية لك، وش حالك؟ كما رانا نشوفوا، واش رانا نشوفوا يعني؟ هذه بسم الله الرحمن الرحيم، هذه ازمة الاخ الطيب، يعني من المفروض راهي تدرج ضمن الحالات الطارئة كما صنفتها بالنسبة للاحوال الرصد الجوي وغير ذلك، يعني لازمنا حل مباشر. باش نعرفوا يعني المشكل هذا وش صار هنا، معناها كاين بلايص منخفضة لهنايا، كان ربما مشعبات روكارات راهم حابسين. هذا حي كامل يعني حي كامل منخفض. 2002 هذا يعني يعاني منذ فترة طويلة، من حيث كامل قنوات صرف المياه، المياه الصالحة للشرب. كلها يعني. كامل يعني. واش الحل؟ انه تدار خلية ازمة خاصة بالحي هذا. الحي هذا، يعني هذا الحي بالذات يعني. لا، ماهوش يعني بالذات، نعم، ماهوش يعني غير في الازمة هذه تاع الامطار هذه اليومين هذه ولا الثلاثه، لكن لازم تكون مستمرة. النهائي. نهائي، في الحالات الجاية ما تكونش ما تكونش الاشياء هذه، نعم. ايه، قداه عائلة في رايك راهي في ازمة الان، راهي خارج البيوت تاعها، يعني رانا نعانوا منذ فترة 3 سنوات. نعم، يعني اكثر، يعني كما قلت 3 سنوات وانتم في نفس المشكل يعني. نفس المشكل. نعم. انخفاض او ارتفاع منسوب وادريغ هذا، السوالة هذه، يرتفع الماء الصندوق في ازمة. مشكل هذا حي تاع دو الصندوق. تفجر القنوات صرف الماء الصالح الشرب، دو الصندوق في ازمة. 3 قطرات ماء دير المشكل. المطر، دو الصندوق في ازمة. يعني هذه لازم رسالة تدخل. للمسؤولين، إيه، في ازمة في كل الحالات. السماء صافية، دو الصندوق في ازمة. يعني عاد لازم تدخل عاجل. حل طارئ. حل استعجالي ونهائي. إيه. بالنسبة للصندوق هذا. يعني حي الصندوق حل استعجالي. واضح انه في الوطا، يعني واضح انه نعم. يعني الهيئات اللي جات حضرت هنا، واش من الهيئات اللي حضرت؟ هي يعني نشكر الهيئات، خاصة الحماية المدنية والسلطات المحلية والمنتخبين، لكن الامر الحل النهائي هو العمل الفعلي الميداني يعني. يعني لابد. لازم يرفعوا المشعبات لازم يخدموا. دراسة حقيقية. دراسة. حقيقية. دراسة من جديد. نعم. راه مش دراسة استعجاليه كما يقولوا وقتي. نعم. دراسة من جديد. يعني ما يكونش امور ترقيعيه. ما كونش امور ترقيعيه. ترقيعية، شكراً. نعم. ما كونش أمور ما ترقيعية. توصلش يعني انه نولي حي كما هذا، تجي مطره كما هذه، صحيح مطر قوية. قطرة زائدة دوس. دير مشكل، يعني نتمناه ان شاء الله. بارك الله فيك. طبعا هو النائب سي موسى كان هنا حاضر. أي مشكور. وراه يتابع ويبحث يعني ربما الهيئات اللي لازم تكون، ومع ذلك كما قلت هذه امور تاع دوام، يعني مش دوامي اليوم. تاع دوامي. ان شاء حل نهائي يعني. ان شاء بارك الله الله فيك. ان شاء الله ربي يجيب الخير يعني. إن شاء الله. ومشكورين طبعا ناس الحي هنا اللي وقفوا. لا، الناس البلاد كامل هو يعني بارك نحن الله الناس فيك. متضامنه مع بعضها يعني. ان شاء الله يعني. ان شاء الله ربي ان شاء الله يجيب الخير. ان شاء الله، بارك الله فيك. اذا يعطيك الصحة سي بن دنيا والمجموعة كاملة اللي راهي هنا. اذا في بلدة عمر كذلك كاين مشكل تاع المياه يعني اللي دخلت الديار، وراهم متجندين بلديه وغيرها من الهيئات اللي راهي توقف على الوقوف على هذه الازمة، وعلى الاقل انقاذ ما يمكن انقاذه. الى ذاك الحين استودعكم الله، السلام عليكم.